يا ربي زقل. صباح الخير la famille. خويا سكيليبي، قول لهم فين جينا. وريهم تانا. الحطب. الله فايقين. ها. معروف هادي غتولي ديالي دابا. صحتك اخويا. جينا نتقداو الفطور، اول فطور في بوسطن مع خويا سكيليبي. مرحبا. من بعد اخوتي غندوز معاه نهار ولا يومين، ياك نهار، من بعد غنمشي للدار عندي، خديت Airbnb. المهم شنو باغي نقول لكم، شوفوا سكيليبي اش غيفطرنا اليوم. مرحبا اخويا، زين. الله يتفكر تهلا فيا. ضروري. غنضحك معك خويا، الدولار موجود. ديما كنتحداك في ال jonglage وكنزمطك. عقرني ياك. دابا نتحداك في ال basket. هاك هاك هاك. لا لا، 3 points. على شكون غيخلص الفطور؟ يلا. هاك. voilà، راه نوريك دابا انا. يا ربي زقل. خلص الفطور. الله يتكيل. ما خسرش التحدي. خويا اش داك الشيء سكيليبي؟ دابا انا ما كناكلش اللحم الدجاج ملي جيت. كروفيت وال saumon. هما داك الشيء في قاعة بحال شي سكيلو ديال الكشتسكي. 2 pound هي كيلو. قول لهم البارح جايب السرعة الطوموبيل سايق. ناري. الدراري ناس امريكان غيفهموني، جاي حتى الطوموبيل موركه ويلا 70 65، وكنقول الطوموبيل موركه، اقسم بالله ما كنت عارف انهم هنا ما كيمشيوش بالكيلومتر. هذا مثلا 60 كيلومتر في الساعة، 100 120 في l'autoroute عندنا، هنا عندهم ال mile، يعني مثلا 65 ولا 70 هي 140، وانا كنقول ما الطوموبيل غدا موركه. حفظنا الله اخويا زيد. اييه. la famille، خدينا الفطور دابا، فيلم معايا باقي ما فطرناش. هاد اللقطة اللي كتشوفها في الافلام. خرج من مرجانة سكيليبي. دابا حيت new experience. كيف. تجربه جديدة وميريكان. دابا حنا كنتفرجوا في افلام وعايشين معاهم، بحال قلتي دابا كضرب على ال parking كيبان دابا شي فيلم يطلع شي لعيبة تك تك تك. خاص تكون موجود. يلا خويا، الفترة باقي ما فطرناش. والله الا باقي ما فطرنا. 12. 11 و 40 دقيقة. عرفتي المغرب شحال؟ 6 غيتعشاو. programme تخربق في الماكلة وفي الناس. غنقادو.